واش في اخبارك تتباني بحال شي روسيه؟ ربي يخليك، الله يحفظك. ما قالهاش لك؟ ماشي غير انت اللي كتقولها ليا، كلشي كيقولها ليا، كيقول لي ما دويش بالعربيه، كلشي كيقول لي بانك روسيه. واحد النهار كنت خارجه من دربنا وشافني واحد وكيسحب راسو شي وحده في الخارج. روسيه. قال لي عافاك اختي، ها انت شوفي، ديني غير نشوف نطلع لديك البلاد ورجعيني لبلادي. وشنو قلتي لي؟ ما جاوبتوش، ما دويتش معاه. دابا انت الا مشيتي لروسيا ما كاينش اللي غيهضر معاك. وعلى حساب، خصني نتعلم لغتهم. لغتهم. اخي حاجة وقعت لي في حياتي هي الموت ديال الاخ ديالي. الله يرحمه مسكين. شحال كان في عمره باش مات؟ مات نهار عيد ميلادو، كانت عنده 18 عام، نهار كملت 18 عام في عيد ميلادو. 18 عام. يعني ما قديتيش تنسيه؟ ما قدرتش ننسى لحقاش كنت حامله اولا، وثانيا باقي الان لحد الساعة باقي ما استوعبش الموت ديالو. ياك تتفكري كان حنين معاكم؟ كان حنين معنا ومات في مدرسه وما شداتو crise cardiaque في مدرسه، ونهار عيد ميلادو كنا موجدين ليه عيد ميلادو وكل شيء، وفي الاخر حتى سمعنا الموت بانه مات. حتى شي لحد الساعة باقي حتى شي واحد ما استوعب هذا. غير هو اللي عندكم ولا عندكم خوتك خلاص؟ لا، انا ما عنديش خوتي من غيره هو، ما عنديش خوتي، عندي اختي صغيرة. اختك الصغيرة كان عزيز عليك؟ بزاف. بزاف. كان تيتقرب ليك وتتقربي ليه؟ باللي ما كنعش الا ما كانش وحدايا. ياك. على الاخت ما مزوجاش؟ من اورا تزوج، من اورا تزوج. تزوج، عندي بنيته. بنيته، تبارك الله. ولكن هو كان يعني كان هو عنده مكانه خاصه. كان كيجي يتفرج معايا افلام، كيبقى معايا بالليل عاد كيمشي ينعس، وكان بزاف هو اللي كان كيتسخر ليا، هو اللي كان بزاف د الحوايج كيخرج معايا الى اخره. تقدي كاع ان شاء الله شي وليد تولدي ان شاء الله؟ ما يجيش بلاصتو. وتسميه هو في سميتو؟ واخا نسميه في بلاصتو ما غيجيش بلاصتو. ما يجيش بلاصتو، ياك؟ حتى لهاد الدرجه؟ حتى لهاد الدرجه. تحبيه بزاف اكثر من داك الشخص اللي ولدتي معاه؟ اكثر من داك الشخص اللي ولدت معاه. عندك يسمعنا وتقلق لك. لا لا، ماشي مشكل. يعني اكثر منه. لا، ماشي مشكل. واش في اخبارك تتباني بحال شي روسيه؟ ربي يخليك، الله يحفظك. ما قالهاش لك؟ ماشي غير انت اللي كتقولها ليا، كلشي كيقولها ليا، كيقول لي ما دويش بالعربيه، كلشي كيقول لي بانك روسية ولا. انت ماشي روسية؟ لا، انا مغربية قولي لي. وافتخر. قولي لهم انا مغربي. انا مغربية وافتخر، وكنفتخر ببلادي وكنفتخر بالوطن ديالي، وعاش محمد السادس. نصره الله. نصره الله، وعاشت الاسرة الملكية. ملكيه. دابا انت الا مشيتي لروسيا ما كاينش اللي غيهضر معاك. وعلى حساب، خصني نتعلم لغتهم. لغتهم، ولا ديري ولا بقى ديري نهضروا معاهم بالالغاز ديالك. اشنو الموهبة معاهم ديالك؟ بالالغاز. الموهبه ديالتي هي الرياضة والسباحه. السباحة. والقراءه. السباحه. آه. شحال من متر تقدي تمشي في البحر؟ ما كنعومش في الماء، ما كنعومش فوق الماء، كنعوم تحت الماء. كيفاش تحت الماء؟ كنعوم، كنغطس تحت الماء. هادشي علاش انت بحال الروسيه. ربي يخليك. ياك ما الله تمشي يحفظك. لروسيا وتترجعي. وهاد الساعة باقي ما وصلتش ديك البلاد، ان شاء ياك. الله، علاش لا؟ وعلاش ما- مستقبلا. ان شاء الله. علاش ما تكونيش عداءه في المغرب ديال السباحة؟ عداء في المغرب ديال السباحة. انت تعومي تحت الماء. ممكن بنتي. ها؟ بنتي حيت باقا صغيره، ممكن ندخلها، ممكن توصل داكشي اللي ما وصلتش ليه انايا. ياك. آه. دابا انت الا تقدي تمشي تحت الماء وتبقى غادي واحد المسافة طويله. كنمشي مسافات بزاف تحت الماء. تبارك الله اختي عزيزه، وعلاش ما ديريش شي قناة؟ ان شاء الله، علاش لا؟ هذه نديروها في موهبة بلادنا إن رائعة شاء عندك. واش الله. هذه موهبة عندك ولا كانت قديمة ولا جديده؟ لا، ملي كنت صغيرة انا كنت كنموت على السباحه، كنت كنموت على الالعاب القتاليه، كنت كندير l'aïkido، الجودو، كنت كندير تايكواندو، والحمد لله. كلشي فيك. الحمد لله. تيكواندو، العاب قتاليه. الحمد لله، الحمد لله. يعني اللي دوا ياكل. لا لا. لا. ماشي حتى لهاد الدرجه، وكنبقى في كلتا الحالتين كنبقى مراة. مرأة. في كلتا الحالتين ما غاديش نتفضل قدام الراجل، في كلتا الحالتين كنبقى مراة. ودابا كاين اللي تيصحابك روسية وتيقول لك مدام كذا. طرات لي هاد الحادثه. طرات؟ واحد النهار كنت خارجه من دربنا وشافني واحد وكيسحب راسو شي وحده في الخارج. روسيه. قال لي عافاك اختي، ها انت شوفي، ديني غير نشوف نطلع لديك البلاد ورجعيني لبلادي. وشنو قلتي لي؟ ما جاوبتوش، ما دويتش معاه. قول لي انا مغربية. مغربية وافتخر، الحمد لله. كنمشيو لبلادات الناس، كنمشيو ما خلينا فين مشينا، الحمد لله، ولكن كتبقى المغرب، كيبقى الحنين للمغرب والشوق للمغرب. بلد الجميل. كيبقى المغرب هو المغرب، واخا ما عرفتش فين غنمشي ضروري ما خصني نرجع لهاد البلاد. شكرا بزاف. شي كلمة الاخيرة لي؟ كنشكركم نتوما، كنشكر الطاقم ديال معاكم، كنشكركم بزاف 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 على هاد الوقفة اللي الوقفة وقفتوا ديالكم، على هاد الاسئلة اللي كتقدروا بها باش كتقدروا توصلوا للناس بزاف ديال الحوايج. الحقائق. وكاين شي ناس ما كيقدروش يقولوا هاد الشيء، ولكن معكم نتوما ان شاء الله. حنا البرنامج ديالنا مثير، يعني تنخرجوا بشي تصاريح، الناس يخرجوا عندنا بشي تصاريح اللي حنا المدير ديالنا تيوافق باش ننشروها. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. كنشكركم بزاف، وان شاء الله نشوفكم فرصة مقبله ان شاء الله. شكراً شكرا بزاف. لكم، عواشركم مبروكه. كيعاون ربي. ربي يخليك.